هات يا قلبي عليهن عادات، يوم شفت السمر جني مجبلات، كملات الزين هنسيد البنات، الرياجن يا قلب سكر معنبات، ماخذين الحق بشهود وثبات، لو تشوف البيض بالحنة تدوس، فوق تبده للهوى تمشي وتدوس، وبس نظرة وزاهيات باللبوس، وبالبراقة جنهن طين الصلاة. جن كل البيض والسمر حضرن، لواهني حسين جدا مصطرن، جنك بجنات وغصان ثمرن، وطال عمرك واحل قبال البنات، ابتدن البيض ثم صارت تقول يا أمير حسين اسمع ما أقول، احكم بأنصاف لا تصير مهبول، وخل حكمك بالعدل وحكم ثبات، ما تقول ابنا وحنا مسفرين، والسفر أحسن من الظلمة يقين، لنظرت البيض تلقى لك جبين، وخدود تضيك شموس الطالعات، السمر يا حسين وش تلقى بهم، لا جمال ولا كمال ولا فهم، اشهد ان البيض احسن منهم، البيض كالأمهار وانجن مجبلات. قالت السمرة على مشتغل طين، إنا فتاة المسك وإحنا المؤنسين، الرياحنا العنبر ومسك وياسمين، إحنا أهل القعدات وإحنا الغاويات، ولا العذار البيض من بد الملاه، ما لغات ما بهم نتفتح له، كم واحد يا حسين بالسمر ابتلاه، من صانه ما يمل من المبات، ضحكت البيضة وقالت ذا تمام، ما نصاكم واحد إلا وينام، وش جاب اليام سلم يا سلام، السمر للبيض صار خادمان. شفتنا المجلس علينا يبي يطول، قلت يا غزلان سمعوا ما أقول، كلكم حسنات وكل الله قبول، كلكم بالزين والله كاملات، فض مجلسنا وجينا نبنقوم، يوم أخذنا وللتي جتنا تزوم، صرخت يا حسين اقعد لا تقوم، ليش تنسى السود وهنا الغاوية. عشتوا، يعطيكم العافية، عشتوا، مشكورين مشكورين.